أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من الشيطان. من الشيطان الرجيم Ya. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين رب العالمين. رب العالمين الرحمن الرحمن. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا ih ih اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين